عنا حنان الليل؟ نحب نحكي لكم على زين وسر المدينة العربي في تونس. ذولي كل تعرفوا زنيقي المدينة العربي والسر اللي فيها، هذاك علاش الماركة Saint Laurent ماركة عالمية elle a choisi تونس pour tourner la dernière، من 10 باش نشوفوا تصاور. Donc Saint Laurent a choisi تونس على المغرب pour tourner le dernier spot نتاع ال collection printemps 2019، ولعبت فيه الكليب هذا عزة سليمان اللي هي تونسية mannequin mannequin اللي شرفتنا في فرنسا توا، elle a défilé pour Chanel و plein d'autres marques معروفين. والحلو ياسر الكليب، نحبكم تدخلوا تفرجوا عليه. Il a été réalisé في تونس وسميوها lettre d'amour à la Médina، رسالة الحب المدينة. وهو grâce à صوفيا جاليتي اللي عندها magazine ميل، هي ال créatrice وعملت production نتاع الكليب هذا. برافو. اي هو معناها برافو نجموا il impose la Tunisie en tant que destination، خاطر ال musée نتاع Laurent Saint Laurent في مراكش. Donc il y a une compétition entre تونس ومراكش. مراكش. والمغرب معناتها، وتونس a été choisie. Donc هذيك تعرف اللي تونس حنان اللي هي معناتها علميا اضوى بلاد في العالم، فيها اكثر اقوى lumière au monde. Les photographes يجيو لتونس. الحق معناتها هذه c'est une occasion باش نقولوا المدينة نتاعنا احلى من مدينة العربي في بلدان اخرى من غير ما نسمي، ولازمنا نتلاهيو بالانهجه والزنيقي نتاعها خاطر عندها سر حلو ياسر معناتها حرام. Donc voilà. بالحق اش عندنا اخر؟ زاد عندنا اخر اللي توا عزة سليمان شرفتنا في الزين والعين، عندنا نساء توانسة زاده شرفونا بالذكاء. ونحب نحكي لكم على نسرين منصوري اللي عمرها 28 سنة qui vient d'être élue تمثل رسميا تونس في المجلس الامم المتحدة. Bravo bravo bravo. C'est une fierté. عمرها كيف 28 سنة، هي قارية في تونس، متخرجة من ال faculté de droit في تونس، واغزروا فين وصلت. تبارك الله معناتها حاجة مش شوية هذه، وان شاء الله نساء تونس ديما يشرفونا هكا في معناتها في dans tous les domaines، في la beauté، في la mode. هنا نشوفوا كل جمعه نعطيكم un exemple. صحيح مش يتعاركوا على قلمات حمير ولا شنو حكاية فارغة. صحيح الامم المتحدة. بارك الله عليها خليقة وخلوق معناتها نتفي بال شرفتنا. احنا نقولوا ديما اي واحد عنده حلمه ويحب يحققها ويحب يوصل يحققها، قدرة ربي يحققها كيما البنوته هذيا اللي شرفتنا. بارك الله عليها. ونحب معناتها vraiment mettre un point على التوانسة اللي شرفونا البرة، اللي قارين البرة واللي خدموا البرة اللي شرفوا فينا معناتها vraiment تبارك الله عليهم. وحتى التوانسة اللي في تونس وشرفونا البرة تبارك الله عليهم، bravo. Donc نحب نختم الحنان ماك ب un petit sujet sympathique زاده، l'ouverture نتاع السينما Pathé، سمعتوا بيه؟ C'est un centre de cinéma 8 salles وكل سالة ترفع 1500 بلاصة معناتها. تبارك الله. ونحب زاد انا جربت مشيت اول نهار l'ouverture باش نشوف circulation من l'autoroute، معناتها توانسة يحبوا الفن ويحبوا السينما. حاجة تفرحنا. نحب معناتها ادخلوا على ال site شوفوا شنو هو الفيلم والاوقات نتاع الفيلمات، فما اكثر من 50 films par jour يتعدى. والمحلول السينما من 10 نتاع الصباح لماضي ساعة.